جبل، شفتكم البارحة قاعد تبوقون دراجات. اذا سمعك حاكي هاي الحكاية مرتي الثانيه، اربطك بالدراجه واسحل بيك بالشارع. جبل، دا شقة وياك، ايش فيك جبل؟ يا شقه وياك شنو؟ يلا قوم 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 لك قوم، يلا منا. ايش فيك؟ هم حرام دراجات، هم قاعد تتقرب علي. اتمنى من الله تطلع حكاية من حيدك. ياسين، صار لي بال8 اشهر ما شايف امي. البارحة وديت لها مصرف وشفتها خطيه كلش تعبانه. حميدو، هسه انت لا تزعل مني، اعتبرني مثل اخوك. هسه انت صرت ما شاء الله كبير، روح دور لك على شغله، اجر لك بيت، جيب امك يمك، احسن ما قاعد تخدم بهذا. لك ياسين، والله كلامك صحيح، بس لو تسكت احسن. هو انا هم صوتي ما طول انجمعت اثنيناتكم، ترى انا هم اخوكم يجي ضامين علي. ضامن عليك بالله، عوف هاي سوالفك التعبانه، روح جيب لنا فشي من الاسواق نشربه. هو انا هم صوتي، ايش علي بيكم؟ بس خلوا ببالكم ماكو شيء يظل مظلوم. شو دزيته؟ صاير شيء؟ لك هسه شافني هذا امير النص استاو، يقول لي شفتكم براس الفرع تبوقون دراجه. هذا شو يسوي له بالله؟ شلون نسكته؟ هو صوج مني اني، احنا طبينا طبه غلط، المفروض ما نبقي ثغره ورانا. انت اثول، مو جديدة عليك، ايش راح تسوي هسه بالله؟ دي قوم قوم، بس حكي وصلنا قد ما مستفتحين، قوم. ايه، اويت اشترى دراجة، الحمد لله، شكر. شباب تشرب هم اختفى، السالفة بها انه شلونك يا ولد؟ هم يم اشتري هاي الدراجة؟ ايه، ابوي اشترى ليها عمود نجاحي. شوف والله، اعطيني فارغ خل اخذها. يلا جبل. حميدو، بس تسوى ترى. اي. ها شباب، وين اختفيتوا؟ ترى تعبتنا انت لك، ايش قد تسال؟ شباب، انا غير على مودكم، دا احسكم دا تسوون شيء غلط. السلام عليكم. وعليكم السلام يا ولد. هذا الرجال البارحة السيل عليكم. يا ولد، بس ما رخص لك، عندي موضوع ويا الشباب. ياسين، قوم روح للبيت شوفهم مش محتاجين. اي، خربانة خربانه، شوف تعالي شلون. تعلم من تبوك دراجة فسخها، شوفها بيها GPS لو لا. هذا ال GPS مال الدراجة اللي بكتوها. ها يا دراجة. هاك تفضل، تجيك التهايم وانت نايم. عمي، انت وين تحكي؟ يوم 10 بالشهر. انتم مو صوجكم، ترى انا دا اسوي لكم زين، ولا كان انتم رحتوا بيها وانشمرتوا ورا الشمس. خلي ولد، طلع لي بالنظيف، المطلوب شنو؟ ابويا، انتم سباع، شغلكم عجبني، بس يراد لكم واحد يوجهكم. تشتغلون وياي؟ اشكرك ورحم الله والديك، بس المقابل شنو؟ وليدي، خليها ببالك، اللي يشتغل وياي يشتغل هو مأمن، اكو من يطمطم وراك. شلون سالفة ال GPS؟ السلام عليكم. يا بس قل لي، هاي المدة وين كنت مختفي؟ وصلت الاخبار وصلت. شو مسوي يا اخوك كفاح؟ ابوي حبيبي، شنو اقدر اساعدك؟ ماكو شيء، بس الاهل جايبين يوم بنطرون، سالتهم قالوا مو يمي. في امان الله. الحمد لله على السلامة عم طه، ها وين كنت مختفي؟ سالفة طويلة هاي يا ابويا، كان براسي موال وغنيته. ها، بس طولت الغيبة عمو. عمو، بقى دراجتي، تعال بقى دراجتي. فهذا الثاني باقي دراجتي، هي اخذنا بيها فرع، هسه جيب كيا البيت، يلا روح. حلو، نعرف شنو ودر الشباب، حميده وجبل حرامية مال الدراجات، بس لا حكيم وياهم.